العملية صعبة. لو تتخيل أنت عايش بشكل مستقر ببيت، يجيك يدق الباب يقول لك روح اطلع على الحدود وروح الله يراك. قبل الحرب العراقية الإيرانية، نظام بعث ونظام صدام قرر قرار جائر وتسفير الأكراد الفيلية باعتبارهم تبعية إيرانية، وبالواقع الأكراد الفيلية مو من تبعية إيرانية، يعني هو أصلاء عراقيين أصلاء. بدأ التسفير بالشهر الثالث من سنة 80. تسفير يعني جائر يعني قساوة ما ممكن تتخيل، لأنه يجيك شخص يدق الباب يقول يلا تحاضروا تعالوا للمركز، كل العائلة تفضل من المركز. يقسمون الشباب العائلة للذكور عن الإناث، ياخذون النسوان وين ياخذوهم ما ندري. بعدين احنا بقينا مركز حوالي اسبوعين بالضبط، وبعدين حولونا لسجن ابو غريب. اني واثنين اخوتي حجزونا هناك مدة حوالي شهر. حجزونا هم الوضعية تعسة، كانت كلش تعسة. وبعدين رحنا للأمن العامة من أبو غريب. الأمن العامة طلبوا من عندنا أن نتعاون وياهم بالتجسس وش اسمه، رفضنا مرفض قاطع. من رحنا لإيران اتهمنا بأنه النسوان أختي وزوجة أخويا مسفريهم أيضا ذابيهم على الحدود وراء 3-4 أيام، واصلين إلى مخيمات بإيران. بعدين احنا وراء الشهرين هيجي تم تسفيرنا من أمن العامة عن طريق خانقين ذبونا على الحدود، ونمشي مسافة كنا مفصولين وما عندنا علم وين هم وين شلون نتصل بيهم. ما كان اكو حالة اتصال، ما كان اكو موبايلات ولا اكو شيء نعرف لمن نتصل. بعد مدة شهرين يلا ابويا يفتر محافظات الى ان لقانا احنا موجودين باحد المخيمات باصفهان 2003. رجعوا العراقيين امثالنا مثلا على ممتلكاتهم، لكن مع الاسف النظام الحديث الجديد ما انصفنا، ما كان منصف ويانا.